السلام عليكم، مرحبا بكم جديد معنا في فيديو رقم 29. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا واحد البسكوي اللي هو جديد، بسكوي داكواز. حنا غنديروا داكواز شوكولا، دونك تقدروا ديروا كافي، تقدروا ديروا نواه كوكو، تقدروا بيستاج، دونك اي بارفان نقدروا نضيفوه. دونك بالنسبه للبسكوي داكواز ديالنا غادي نحتاجوا فيه 4 ديال البلون دوف، غادي نحتاجوا 65 غرام ديال السكر سمول، غنحتاجوا لو طون بوطون يعني 150. ملي كنقول طون بوطون سافو دير لا ميم كونتيتي ما بين السكر كلاس ولا بودر داموند. وغادي نحتاجوا 30 غرام ديال لا فارين، 30 غرام ديال بودر كاكاو و 15 غرام ديال السكر كلاس بوغ سوبودري في يعني لا سيرفاس ديال البسكوي. بالنسبه للبسكوي ديالنا اليوم غادي نصوبوا اون موس شوكولا اولي اباز دو كريم باديسيير. ديجا شفنا لا كريم باديسيير او شفنا لا موش الشوكولا ديالنا اباز دو كريم باسير في الفيديو يعني ديرنييرمون. دونك اليوم غادي نحاولوا نشدوا ديك لا موس وغادي نخلطوها اولا غادي نمريوها مع بسكوي داكواز وغطينا اون موس شوكولا اباز شوكولا ولا اباز دو كريم باسير مع بسكوي داكواز. دونك بالنسبه للطريقه ديال البسكوي ديالنا غادي نطلعوا لي بلون دوف ديالنا والنيج وغادي نسيريو لي بلون دوف ديالنا بسكر سمول. بسكوي داكواز نقدروا نستعملوه تقريبا في لي زونترومي اكtualisé يعني كلهم تقريبا. دونك انا غادي نزيدو السكر كلاس السكر سمول باردون سي بور سيري لي بلون دوف. بيان سور السكر كلاس ديالنا السكر سمول ديالنا باردون ما كنزيدوش ديال لو ديبي، كنزيدوه حتى لا فان ديال المونتاج ديال لي بلون دوف ديالنا. فوالا دونك لي بلون دوف ديالنا واجدين. دونك غادي نزيدو لا بودر داموند مع السكر كلاس طون بور طون. دونك تنحركو من التحت للفوق دائما باش نحافظوا على لوغمونطاسيون دو فوليوم ديال لي بلون دوف ديالنا. البسكوي داكواز دونك كيف ما قلنا نقدروا نستعملوه بنواه كوكو. كنعوضوا لا بودر كاكاو ديالنا بنواه كوكو. دونك في الاخر كندخلوا ليها لا فارين مع لا بودر دو كاكاو. فوالا دونك البسكوي ديالنا واجد. خليكم معنا، غادي نطلقوا البسكوي ديالنا دون اون بلاك وغادي نطيبوا درجه الحراره 170 تقريبا واحد 10 حتى 11 دقيقه ان شاء الله. دونك كيف ما كتشوفوا البسكوي ديالنا هو هذا، درنا فيه بلاك ايطالينا لا بارتي ديال هذا البسكوي. بيان سور ما خصناش تشرقوا بزاف لان المقادير اللي عطيتكم ديال واحد لا بلاك تقريبا اللي غادي تهزنا 20 على 30. بيان سور 15 غرام ديال السكر كلاس اللي هي سوبودريناها من الفوق فوق البسكوي ديالنا. دونك غادي ندخلوه يطيب 170 درجه الحراره كيف ما قلنا ما بين 9 حتى ل 11 دقيقه. دونك على حسب لا كويسون ديال على حسب يعني الفران واش دو كاليتي مزيان ولا لا. دونك منين غادي يطيبنا غادي نخرجوه غنخلوه يستراح واحد شويه جوسكا لا ريفوديسمون ديالو. ابري غادي نقطعوه بالاطار اللي بغينا وغادي نعمروه بلا موس. دونك خليكم معنا. دونك من بعد ما وجدنا البسكوي داكواز ديالنا كيف ما شفنا في الاول ديال الفيديو اننا نقدروا نستعملوه ببودره كاكاو، بودره داموند، نواه كوكو، دونك بيستاش علاش لا. دونك غادي نزيدوا عليه لاموس شوكولا
اولي اباز دو كريم باديسير اللي ديجا شفناها في الفيديو رقم 28. دونك نذكر فقط اننا لي بسكوي ما كنفزقوهمش، يعني ما كنديروا لهمش الانبيباج. دونك تنحاول ما امكن ايطالي دونك البسكوي لا كريم او لا موس ديالي شوكولا اولي. بيان سور بالنسبه للتغطيه او الكلاصاج غادي نحاول ما امكن نستعملوا كلاصاج كراميل. فوالا دونك غادي ندخلوا الكاطو ديالنا الكونجيلاتور. دونك واحد ساعتين حتى 3 ديال السوايع. ابخي غادي نخرجوه ونديروا له التغطيه ديالو اللي غتكون كلاصاج كراميل. دونك خليكم معنا. دونك بعد ما يعني جمدتنا البريباراسيون ديالنا، دونك غادي ندوزو نديروا له التغطيه او الكلاصاج كراميل اللي ديجا وجدناه. بيان سور باش يعني نحصلوا على واحد الجماليه لونطرومي ديالنا، دو بريفيرونس نديروا التغطيه بلا ما نديموليوه. فوالا دونك واش نحاولوا نوزعوا دونك الكلاصاج ديالنا دونك باش تكون واحد الكوش اللي هي مقاده. فوالا دونك غادي نرجعوه للثلاجه تقريبا واحد ثلث ساعه. بما تشدنا هاد الكلاصاج شدنا راسو ونديموليه وندوزو مباشره للديكوباج. دونك خليكم معنا. فوالا دونك لونطرومي ديالنا موس والشوكولا اولي اباز دو كريم باديسير اللي ماريناها مع بسكوي داكواز بكاكاو. دونك فوالا هذا هو الشكل النهائي ديال الكاطو ديالنا. نتمنى الفيديو ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم، اللي طرقنا له البسكوي داكواز وشنا فيه حتى موس الشوكولا اولي اباز دو كريم باديسير. دونك قدمنا لكم هذا لونطرومي هذا. نتمنى الفيديو ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم. دمتم في رعايه الله. الفيديو جاي ان شاء الله. السلام عليكم.